لاحظ الباحثون العلميون أن الطبيعة السريعة لقلش الجولديان وهي أبرز سماته، بحيث تعكس التقارير العلمية المتضاربة بشأن القلش في الجولديان البري معدلا متغيرا للتقدم بدلا من فشل أي ملاحظات. بالنسبة لطيور الجولديان البرية، يبدأ سلوك التكاثر أثناء بحثهم عن التجاويف في موسم الأمطار المتأخر من مارس وأبريل، عندما يحفز انخفاض الرطوبة على إنبات أعشاب الذرة وإفراز الهرمونات الجنسية التي تبدأ في حالة التكاثر. يختلف إجمالي هطول الأمطار ومدى الموسم الرطب من سنة إلى أخرى، بحيث تكون طيور الجولديان مربيا موسميا وانتهازيا. خلال فترة الجفاف يتم اقتطاع نطاق الموسم الرطب، في حين أنه خلال المواسم الجيدة قد تطول كمية الأمطار ومدى الموسم، مما يؤدي إلى إنتاج ما يصل إلى 3 بطون من البيض خلال موسم التكاثر. لا تؤثر كمية الأمطار وتوقيتها خلال موسم الأمطار على نجاح التكاثر فحسب، بل لها أيضا تأثير مباشر على قدرة الجولديان على إتمام القلش في أسرع وقت ممكن. فتتزامن بداية ومدى نشاط التكاثر مع فترة ذروة توافر الموارد داخل موطنها، لذلك يظل القلش مترابط بفترة التفريخ أو بموسم التفريخ، لذلك دائما موسم التفريخ يتبع موسم القلش. إن طيور الجولديان الأسيرة في الأقفاص تمر بقلش موسمي سنوي، مع وقت بداية قد يختلف قليلا اعتمادا على الظروف المناخية المحلية. مثلا في أستراليا، أي في النصف الجنوبي من الكرة الأرضية، قد تبدأ طيور الجولديان في القلش في وقت مبكر من شهر يوليو، لكن في النصف الشمالي من الكرة الأرضية كمثال في المغرب يجب أن يبدأ القلش في شهر يناير. فقدان أول ريشة طيران أولية يبشر ببداية فترة القلش، لكن مناسبة بذلك غالبا ما تمر دون أن يلاحظها أحد بسبب عدم وجود ريش آخر مشوه، وقليل جدا أن تجد ريش في أرضية القفص. لكن القلش يتقدم ببطء في هذه المرحلة، مع استبدال ريشة طيران أساسية واحدة لكل جناح تدريجيا على مدى عدة أسابيع، حتى بعد إسقاط ريشة الطيران الأساسية الرابعة. في هذا الوقت يبدأ ريش الطيران الثانوي في السقوط، وتبدأ ملامح القلش بالظهور على الطائر. غالبا ما تمر المرحلة الأولى من القلش دون أن يلاحظها أحد، حيث يتم استبدال ريش الطيران الأساسي الرابع القريب من الجسم واحدا تلو الآخر. إن استبدال هذه الريشات الأربعة تدريجي ويستغرق أكثر من شهر حتى يكتمل، وبالتالي لا يوجد عبء حيوي أو غذائي غير مبرر على الطائر، ويتم تقليل الإجهاد الفيزيولوجي في هذه الفترة. ومع ذلك قد يتأخر التقدم المبكر للقلش بسبب سوء التغذية أو المرض أو التفريخ أو ظروف الطقس البارد في الشتاء التي تستمر غالبا طوال شهري يناير وفبراير في الأجزاء المعتدلة من نصف الكرة الشمالي. لذلك من أجل تجنب التأخير في التقدم في مرحلة الانطلاق من القلش في الأشهر الأولى من السنة، لا ينبغي السماح لطيور الجولديان بالتكاثر بعد شهر يونيو في نصف الكرة الجنوبي، وفي نصف الكرة الشمالي يجب أن تتوقف جميع أنشطة التكاثر بحلول يناير. قد تتسارع سرعة القلش أو تتباطأ في أي مرحلة عند الجولديان، وريش الطيران الأساسي هو الذي يكشف بشكل أفضل عن تغيير في سرعة القلش. في الظروف المثالية يبدأ القلش عند الطيور البالغة في وقت مبكر من شهر يناير. بحلول الأسبوع الأول من فبراير سيكون قد تم استبدال 3 أو 4 ريشات طيران أساسية في كل من الطيور البالغة والفراخ.
الفراخ التي فقست في وقت مبكر من موسم التكاثر تبدأ بتغيير ريش الجسم، أي استبدال الريش الجسم بكامله. بحلول الأسبوع الثاني من شهر فبراير تبدأ الطيور البالغة في إسقاط ريش محيط الجسم خلال النصف الثاني من شهر فبراير. بعد ذلك ينتقل القلش لمنطقة الرأس، وبحيث يمكن ملاحظة ورؤية دبابيس الريش بسهولة. في ظل الظروف العادية يتم استبدال كل ريشة طيران أساسية واحدة تلو الأخرى في تسلسل منظم يبدأ من الأعمق أي الأقرب للجسم، وينتهي بريشة الطيران الأساسية الأطول أي الأبعد من الجسم. يبدأ ريش الجسم وريش الطيران الثانوي في التساقط عند استبدال ريشة الطيران الأساسية الرابعة، ويمثل هذا بداية فترة ذروة القلش الجناح الذي يستمر طوال مارس وحتى أبريل. في بعض الأحيان يمكن رؤية 2 أو أكثر من ريش الطيران الأساسي الجديد المجاور لبعضه ينمو في وقت واحد خلال فترة الذروة من القلش. يتم استبدال جميع ريش طيران الجناح بحلول منتصف أبريل. يبدأ ريش الرأس في القلش في نهاية قلش الجناح، ويختتم القلش خلال الأسابيع الأولى من شهر يونيو. وهذا هو الشكل الأخير الذي يكون عليه الطائر بعد إنهاء فترة القلش في أواخر شهر يونيو إلى بداية شهر يوليوز. هناك بعض المشاكل التي يمكن أن تحدث في القلش. من الناحية النظرية قد يحدث قلش مضغوط عند الجولدان في أي مرحلة من القلش، لكنها غالبا ما تتضمن ريش الطيران الأساسي الرابع إلى العاشر، أي القلش الذي يبدأ يظهر على جسم الطائر في بداية شهر فبراير. في بعض الأحيان يمكن رؤيته في نهاية فترة القلش عندما تظهر العديد من دبابيس الريش معا على الرأس بشكل كثيف، وهي تكون في المرحلة الأخيرة من مرحلة القرش، أي في شهر أبريل إلى تقريبا إلى شهر مارس. لذلك من الضروري فحص ريش الطيران للتمييز بين القلش المتأخر عن القلش المضغوط. هناك عدد من الأسباب التي قد تؤدي إلى حدوث قلش مضغوط، بحيث تحدث نتوءات مضغوطة بشكل متكرر خلال فترة ذروة القلش التي تبدأ من شهر مارس إلى أبريل في نصف الكرة الشمالي. من المرجح أن يحدث القلش المضغوط بشكل متكرر خلال فترة ذروة القلش، ويمكن أن يكون هناك تأخير في مرحلة ما في فترة القلش. بالإضافة إلى ذلك يحدث هذا فقط عندما تتوفر موارد غذائية وفيرة، بحيث يحتاج تكلفة كبيرة لنمو ريش الطيران مع زيادة الإنفاق اليومي على الطاقة بنسبة تصل إلى 20% خلال ذروة فترة القلش، لأنه في هذه الفترة يتم زيادة متطلبات البروتين أيضا، حيث تشتمل كتلة الريشة على 20% من إجمالي بروتين الجسم. لذلك تعتبر التغذية الجيدة مساهما أو مساعدة في تسريع مرحلة القلش. بالنسبة للعصافير الأسيرة قد يتأخر القلش أيضا بسبب سوء التغذية أو بسبب عوامل الإجهاد المتداخلة التي قد توقف القلش تماما، وإذا حدث ذلك فسيتم رؤيته بعد استبدال أول 4 ريشات طيران رئيسية. وأيضا الصلع هو علامة على أن القلش قد توقف تماما بشكل مأساوي. لذلك يجب أن تكون الإدارة الجيدة للطيور الأسيرة أثناء القلش والتغذية الجيدة أولوية لجميع مربي جولديان، لأن القلش السريع هو علامة على أن نتائج التفريخ ستكون جيدة. قبل كل شيء يتطلب النظام الغذائي المتوازن المدعم بالبروتين والطاقة لعصافير الجولديان لإكمال القلش بسرعة.
توفر خلطة البيض أو الديدان ومكملات المياه المحددة لفترة القلش من يناير إلى يوليو جميع العناصر الغذائية الإضافية المطلوبة للقلش السريع، بالإضافة إلى العلاجات المتكررة ضد الفاشل الرئوي، وذلك سيضمن قلشا أسرع. يجب أن تبدأ الاستعدادات لموسم التفريخ الجيد مبكرا من بداية فبراير في نصف الكرة الشمالي لضمان اكتشاف أو اكتمال القلش بسرعة ممكنة. يجب بذل كل جهد لدعم قلش سريع، لأن هناك علاقة قوية بين الانتهاء من القلش سريعا والصحة الجيدة وموسم التكاثر الناجح. الأنظمة الغذائية سيتم ذكرها في سلسلة التفريخ.